قلبي ضمك، أنا مغروم بخفة دمك، خليني مرة شمك بعد روحي بغيبوبة. عن جد سالي نيالك، بتضلك مبسوطة وعم بتغني. اتركيني اتركيني بهم سالي، انت بتعرفي مشكلتي أكثر مني. مشكلتك وبعرفها وحفظتها وحلك عندي. لحظة، دواء الألزهايمر. دواء ألزهايمر؟ وشو بيعمل هالدواء؟ ايه الدواء وشو خصه بمشكلتي سالي؟ بسيطة، جوزك مش انت قلتي لي ما عم بيقرب عليكي وإله شهر وما بعرف شو؟ ايه، وهيدا شو علاقته بالزهايمر؟ هيدا الدواء بيخليه لما أول مرة يقرب يبوسك ويغنجيك بعد 5 دقايق ينسى، وبيرجع بيقرب عليكي وبيغنجيك وبيبوسك. بسيطة، بصير عنده ألزهايمر يعني. يي ملا فكرة، كيف ما خطرت ببالي؟ طيب كيف بدي استعمله؟ كتير هينة. الصبح اعملي له ركوة قهوة، دلليه وحطي له شوي صغيرة بالقهوة واعطيه هن دان. بتعرفي لشو لانطر لبكره؟ خليني من اليوم بلش فيه للدواء. تمام يا عمري، وتبقي طمنيني ال result كيف حتكون. صب صب القهوة صب. يلا يا سيدي انسى يلي راح ماضي، اسمه نصيب وقلبي فيها راضي. يا رب يا رب على نهار، يا رب على نهار، يا الله شو عم يصير معي؟ حبيبي شو في؟ شو صاير معك؟ والله ما عم بعرف، عم بنسى كثير كثير اليوم، عم بنسى ما بعرف. اها شكله الدواء بلش يعطي مفعول. شلتي؟ لا لا حبيبي ما تعطل هم، ما نص العالم هيك عم بصير فيها، ما تخاف ما تخاف. ايه والله ممكن كل العالم تكون هيك. لا اقول لك شغله، خليني اروح على الشغل احسن شيء. دخلك نسيت ساعتي، بتعرفي وين هي؟ ايه ايه حبيبي شفتها شفتها يا حبيبي الكوريدور على الطاولة. يلا تقوم، بدك شي حبيبي؟ تقوم روح على الشغل. لا يا قلبي موفق، وانتبه على حالك وما تضيع الطريق، اهم شيء. يلا يلا يكسر ايديكم على هالدقة. سوسن؟ ايه سوسن. اكيد اكيد جيت بشريني انه الدواء اخذ مفعوله وبلشت نتائجه تطلع. الله لا يوفقك، خربتي لي بيتي. انا خربت بيتك؟ ليش شو صار؟ صار قلتي لي هيدا الدواء الالزهايمر بنسيه، بس يبوسك ويغمرك بنسيه، بس تقولي له اشتقت لي بيرجع بيغمرني وبيبوسني. ايه يعني اكيد صار كل 10 دقائق بدل ال5 دقائق. لا انت الصادقه، نسي انه مجوزني وصار مجوز علي 3 مرات. شو؟ ولا لاطلع بروحك، قلتي لي الدواء بيعمل الزهايمر. ايه ايه شرفل عندي.